أكتر حاجة كخف منا ما بعد إقصاء المغرب هي نشوف الحجوية هيدا. كيبانلكم الحجوي؟ نشوفو هيدا صافي باينة النهاية ديالو. دابا كيبانلكم الحجوي فرحان داكشي. راه في كأس العالم يا ربي السنة متوقع شي حاجة راه غتجيب الحجوي هو الأول مسكين. المهم موضوع هاد الفيديو هو ما بعد إقصاء من الكأس العالم. اش كتخيلو اخوتي؟ تخيل دابا نقولك المنتخب المغربي تم إقصاؤه من كأس العالم. شكون هو أول منتخب غادي يجي في راسك؟ أول منتخب زعما يقدر يقصينا؟ صراحة حاجة صعيبة. كأس العالم باقي طويل، فيه 8 الماتشات حتى النهائي، فيه شهر وزيادة شي شوية. فهمتي كتجي خايبة تقصى من البداية ولا تقصى من أول مرحلة إقصائية، خايبة بزاف. ما بغيتش نجربو ديك الشهر، جربنا قبل. واخا كأس العالم اللي فات ما جربناش بديك الشعور حيت كنا فرحانين. كون غتقصينا في الربع النهائي كنا نبقاو فرحانين، مكناش غادي نحزنو بزاف. ولكن ضروري خصنا نقدمو شي حاجة في هاد كأس العالم. على الأقل نجيبو برونزية، ماشي رابع العالم. خصنا نجيبو شي حاجة كتبقى في التاريخ، باش كيتفكرك فيها شي واحد كتقولو عندنا برونزية. ماشي رابع العالم. رابع العالم في أي لحظة تقدر تنسى ولا شي حاجة، كتبقى بلا فائدة. اما برونزية شي بطولة، كما قال اللاعب السينيغال، قال انا كنفضل ندي كأس افريقيا على نوصل نصف نهائي كأس العالم. واخا هو كيحشي لينا الهضرة، انا عارف، ولكن معاه الحق. بطولة غادي تبقى لك، غتستافد منها ماديا. هو في كلتا الحالتين غتستافد منه ماديا، ولكن بطولة غادي تبقى في الخزينة ديالك وكلشي فرحان بيها. حاجة زايدة من رابع العالم. واخا هاد رابع العالم اللي وصلنا لينا فاتتنا بزاف من جميع الفئات السنية. المهم كنتمنى والله التيسير، نديو هاد كأس العالم، علاش لا؟ ماشي مستحيلة. يا ربي ما نشوف شي محمد الحجوي معصب ولا بقى فيه الحال. راه غادي توقع له شي حاجة الدراري يحضيو معاه. المهم الله يحفظ الدراري زيرو دابا بداو في المعسكر ديالهم. كنتمنى لهم التوفيق. كلنا في الظهر ديالكم. يلا بقى عندي ما نقول لكم، غاديروا لايك اشتراك وتهلاو.